Audio Jungle. Audio Jungle. السلام عليكم حبايب ديالي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده ان شاء الله. الوصفه ديال اليوم هي عباره عن تشيز كيك بالليمون، يعني الحامض، طريقه مبسطه وسهله ومقادير موجودين في كل بيت. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وشكرا جزيلا لكل من دعمني. وغنبداو ان شاء الله يا ربي بالمقادير على بركه الله. عندي هنايا 4 ديال المغارف ديال السكر، وعندي هنايا واحد 120 غرام ديال الزبده، وعندي هنايا 3 ديال الليمونات، وعندي هنايا 2 خنيشات ديال النيدو من هذا الحجم هذا، وعندي 2 باكيات ديال هاد كيكس. كاين بزاف ديال الانواع، انا استعملت هذا، كلكم تستعملوا ماريا ولا دورادا ولا بوتيت، المهم انا استعملت هاد الشكل هذا. صراحه التشيز كيك كيجي مزيون ومعتمد عندي، نتمنى تجربوه. وشكرا للمتتبعين ديالي من القناه ديال ريتاج لوكس، كنصيفط لكم الشكر الجزيل ديالي للدعم ديالكم الخالص والمشاهدات ديالكم والتعليقات ديالكم. واللي باقي ما اشترك يفعل الجرس ويشترك في القناه وبارطاجيو مع الحباب ديالكم باش تعم الفائده ان شاء الله. المهم انا خويت هنايا هاد كيكس، صافي هاد كيكس هذا كنطحنو وكندوب ديك الزبده، هانتوما غادي تشوفوا الطريقه. وكنبدا نبسبس هاد كيكس بديك الزبده. انا المول هنايا ديت هاد المول هذا مربع، يمكن لكم تستعملوا اي مول مدور او على حسب اللي عندكم. انا لبست له هنايا هاد السلوفان من الاحسن باش كيسهل عليا. كندخلو مزيان هاد الزبده في كيكس بهاد الطريقه هذه. كاين بزاف ديال اشكال ان شاء الله باقي غنشاركهم معكم ديال التشيز كيك. كاين الفراوله، كاين بزاف، كاين بدانون بيرلي، كاين بالشوكولات، كاين بزاف ديال الشكلات ان شاء الله. دابا شاركت معكم هذا بالنسبه للمبتدئات، راه بسيط جدا واي وحده تقدر تعدلو في وقت قصير، كيديش الوقت بزاف. غنحاول نلبس مزيان هاد الخليط ديال الكيكس مع الزبده، نلبسو مزيان هاد المول بهاد الطريقه هذه. بهاد الطريقه انا جبت هنايا واحد الكاس، بقيت نفكسي مزيان ديك كيكس بهاد الطريقه. شفتوا كيفاش كيجي مملس، خصو يجي بهاد القاعده وبهاد القوام هذا اللي كتشوفوا. هانتوما شوفوا معايا الطريقه. الى عجبكم فيديو بارطاجيوه مع الحباب ديالكم باش تعم ان شاء الله الفائده على الجميع بهاد الطريقه هذه. صافي دابا خصني غادي ننزلو وغادي نبداو نخدموا الخليط اللي غادي نعدل به هاد التشيز كيك هذا. من الاحسن خصو يرتاح صراحه في النبيره. بالنسبه للحشوه اللي غادي نعملو في هاد التشيز كيك، انا عندي هنا نص كاس ديال الحامض الليمون، وعندي هنايا نص كاس ديال الماء. خصو يكون الماء مغلي، الماء طايب، الماء مغلي، لان ما كانش الماء مغلي ما غادي تخرجش الوصفه هي هذيك. هنا عندي 3 المغارف ديال السكر، وهنايا عندي 120 غرام ديال الزبده،
وعندي هنايا قشور ديال 3 الليمونات، وعندي هنايا انا عملت 2 خنيشات ديال النيدو. دابا غنبداو على بركه الله، لان هذا غادي نعملو على شكل نيستلي، ولكن انا قلت لكم بالماء طايب باش تنجح معكم هاد القضيه هذه، لان الا ما كانش الماء طايب راه ما غيخرجش. حنا غادي نبداو كنعاودوا المقادير. غادي نخدم مزيان في مولينيكس، غنخدم مزيان ديك الماء طايب مع الزبده ومع السكر ومع الحليب، خصهم يتخدموا مزيان في مولينيكس. وانا كنأكد على انه خصو يكون الماء طايب، خصو يكون الماء مغلي مزيان. كنبداو نخدمو الزبده كنزيدوها في الاخير، كنزبقوا الماء وكنزبقوا السكر وكنعملوا الحليب، ومن بعد كنبداو نزيدوا الزبده شويه بشويه. صافي كنخدموا هذا الشيء مزيان، هذا الخليط هذا باش كيعطينا نيستلي. صراحه كيجي لذيذ وكيجي اقتصادي، ولا في المذاق، ولا شوف القوام ديالو كيفاش كيجي بهذا الشكل هذا، كيجي عاقد وخاتر. وانا كنأكد لكم على الماء خصو يكون مغلي مزيان، لانه الا كان غير الماء دافي راه ما كيطلعش نيستلي. صافي كندوز هذا الخليط كامل على الاطار اللي عندي بهذا الشكل هذا. انا قلت لكم كيجي لذيذ بالنسبه للعشاق ديال الحامض الليمون. دابا راه تبارك الله الوقت ديالو. صافي وخليته يبرد مزيان، وطحنت واحد شويش كنت خليت منه ديال الكيكس، زينت به في الجوانب وحكيت عليه القشور ديال الليمون وزوقته بهذا الشكل هذا. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، كيجي اكثر من رائع، كيجي مزيون بزاف. وباقي غنشارك معكم اشكال اخرين ان شاء الله يا ربي في الحلقات اللي ما جايه ان شاء الله، وفي الوصفات القادمه. واللي باقي ما اشتركش معايا يشترك، يفعل الجرس باش يوصلوا ان شاء الله كل جديد. وشكرا لكم جميعا، وما تنسونيش باللايك وبالتعاليق، والى فيديو اخر والى وصفه اخرى ان شاء الله يا ربي.